وهذا الجهاز ما اعرف شلون دا اصور لكم، مبين؟ هذا الجهاز يذكرني فيلم The Mask. هذا جهاز محفز الكولاجين، صح؟ يبقى بعد ما تكملون ال facial 5 دقائق فقط على الوجه، 5 دقائق فقط على الوجه. طبعا هذه دشداشة لابستها من اسوي ماسكات الوجه والشعر البسها، لان تعرفون البيض يعني شوي ريحته زفرة. بس بنات، من تغسلون شعركم ما تبقى اي ريحة بالشعر نهائيا. وانا هسه حضرت الحمام وسويت هيك شغلات نفسي relax، خليت شموع. هسه من اطلع ابخر نفسي وابخر شعري، ما تبقى اي ريحة نهائيا. بس لا تلبسون ملابس انه بجامة حلوة او انتو تحبوها محتفظين بيها، لا تلبسوها. انا مخلي هاي دشداشة لهاي الامور، من اخلي ماسكات الشعرية لوجهي البسها وعادي اغسلها وتروح من عندها الريحة. الله، باع وين راح ناكل؟ بالقاع. ده يقول لنا شنو محمد؟ يقول زينب ناكل على طاوله لا بالقاع؟ قلت له هالسؤال لا بدون رسميات. اي تسالوني محمد وزينه منو؟ طبعا هم مدراء القناه مالتنا على اليوتيوب. تتذكرون من تهكرت ورجعت؟ فصرنا كلش اصدقاء. اي قرايب، اي بس اي وش صرنا احنا من اقرب وافضل شركائهم. اكو شك بالموضوع؟ اكو غير كلام؟ عبالي افضل شيء ايه؟ ليش قربتنا؟ اي صح، الحمد لله تهكرت. اي الحمد لله زين. اي الحمد لله، يلا رجعت. طبعا ساري ابنهم كلش عاقل ما شاء الحمد لله. طبعا حابة احكي لكم شغلة بخصوص كريم زينب منصور. طبعا طورنا العلبة والطباعة وهالامور، سوينا العلبة تختلف واكيد والطباعة احسن من اول، ونفس الكريم انضافت له مكونات جديدة وشغلات جديدة تشتغل على امور احسن للبشرة، حتفيدكم كلش هواية، فانتظروا. حيوصل من تركيا هالفترة. انا دا اوفر، يعني انتم تعرفون انه قفل الحجز، لان ما شاء الله ايش قد ما دا اوفر لكم دا يخلص بيومين، فانتم هم فهموني. انا دا اجهز ايش قد ما اقدر، ان شاء الله هالفترة يعني شغلة اسبوعين هيجي توصل كمية جديدة، وهم راح تكون هواي وان شاء الله تكفيكم كلكم. شوفوا شلون بلشوا بدوني، ولا كأنما اني موجودة ولا كأنما ودا ياكلون عادي. لا والله هسه تذكرتوا.